السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال التخوازيام اني كولاج اللي غنكملوا فيه على ليكواسيون ديال دوغوات. كنعتذر لاني ما درتش اللايف، كانوا ظروف. كنا في الاول في الفيديو الاول درنا دونك في الفيديو الاول في البث الاول قلنا كيفاش كنحدوا ليكواسيون ديال دوغوات الا عندي دو بوين. دابا غنحدوا ليكواسيون ديال دوغوات دي نوتر مانيير، معادله مستقيم بطريقه اخرى، وبديك الطريقه كتفرض علينا حسب المعطيات باش ما نكثرش عليكم. دونك كنعرفوا بلي نيمبورط كيل ايكواسيون نيمبورط كيل دوغوات، مثلا لا دوغوات دي ليكواسيون ديالو هي y ايكال ام اكس ايكواسيون ريدويت بي، ياك غناخد واحد لا دوغوات اخرى دالتا غيكون عنده. دونك ما غاديش نعاود ندير ام، غندير باغ اكزومبل ام بريم و بي غندير فيها بي بريم. سو سون دي نومبر كنحددوهم، حنا كنعرفوا بلي ام و ام بريم هما لي بونت، يعني لو كويفيسيون ديريكتور، الميل المعامل الموجه، هادو كلهم الاسماء ديالو. و بي هو لوريجين لوردوني ا لوريجين مرتوب عند الاصل. وقلنا دائما بان باش نحددو دابا ليكواسيون هاد دي و دالتا كاينه علاقه بيناتهم. دونك الا مشينا مثلا خدينا واحد لو غوبير، ياك غناخد واحد لو غوبير، غناخدوها تقريبيه باش نوضح لكم. الا درنا واحد لو غوبير اورتونورمي، واحد لو غوبير اورتونورمي اي جي، خديت مثلا لي دغوات من هنا. بغيت نوريكم كيفاش نشئوا لي دغوات في المعلم. كيكون عندك ليكواسيون وكاين اللي ما كيعرفش يرسم المستقيم. دونك غناخد واحد المستقيم ا بي اللي لا دغوات ديالو ليكواسيون ديالو هي y ايكال x بلس 1، يعني m ايكال 1 p ايكال 1. غناخد واحد لا دغوات سي دي اللي ليكواسيون ديالو y ايكال x موان 2. غناخد واحد لا دغوات تاخر e سي باغ اكزومبل لا e دي ولا e f ليكواسيون ديالو y ايكال موان x بلس 3. هاد لي دغوات بثلاثه عندي ليكواسيون غنمثلهم في المستقيم في المعلم. وقلنا باش نرسمو مستقيم كيخصني دو بوين، لان المستقيم الا عندي دو بوين راه غندير اون دغوات. هاد لي دو بوين هما اللي ما كيعرفوش لي زيراف ياخدوه. اش كندير؟ اكس كنتحكم فيها انايا، حيت ملي كنقول ان بوين خاصني لابسيس ديالها ولاردوني ديالها. لابسيس انا كنتحكم فيه. مثلا دابا بغيت ندير ا بي، غناخد مثلا لي كوردوني ديال ا هي 1 ونحبس. بي غناخد لي كوردوني ديالها مثلا موان 1 ولا موان 2 ونحبس. علاش؟ لابسيس اكس ا خديتو من عندي، y ا ما عنديش الحق ناخدو من عندي. اكس انا كنتحكم في اكس و y كيتحكم في اكس، يعني y دابا مثلا هاد y هذا كيساوي اكس زائد واحد، ياك غنعاود نكتبها انايا. ملي اكس كيساوي واحد، اذا اش كنمشي كنحيد اكس ونبدلو بواحد. شحال غيولي كيساوي y؟ 1 بلس 1 هي 2، دونك y ا هي 2. هذا هو اللي ما بغاش يتفهم الدراري، ما بغاش يتفهم ليهم بلي 1 بلس 1 هي 2، وما بغاش يتفهم ليهم بلي y راه مرتبط باكس. دونك الله يرضي عليكم، اكس كنتحكموا فيه حنا، y كيتحكم فيه اكس. غنمشي عاوتاني دابا اكس غنرجع اكس اللي كان خديتو موان 2، غنحيد اكس وغنبدلو بموان 2. y شحال راه كيساوي؟ موان 2 بلس 1 خاصها تيجي بجوج وماركيتي واحد، يعني مش خاصها بواحد، هي موان 1. دونك y ايكال موان 1. نتوما انا لقيت دابا دو بوين. غنجي دابا المعلم وغنمثل هاد لي دو بوين. لابسيس 1 2، دونك 1 2 غير هو خص يكون لورتوغوناليتي، انا غندير معاه بيدي ولكن خص يكون التعامد. هادي هي لو بوين ا بي موان 2 موان 1. موان 2 لابسيس ها موان 1 ها موان 2، حيت هنا 1 2 3 هنا موان 1 موان 2 هنا 1 2 3 موان 1 موان 2 لتحت. موان 2 موان 1 هي هادي هي لوطخ بوين. دونك غنهز دابا لا غادي وغنرسم لا دغوات. هي لا دغوات
اش من ادغوات هادي ا بي. مزيان. نفس الطريقه عاوتاني في سي دي، غناخد دو بوان مثلا سي دي، غنتحكم عاوتاني في اكس، انا غنعطيه مثلا 1 ونعطيه 3. ايكغيك دابا الا كان اكس ايكال 1 موان 2 هي موان 1، دونك ايكغيك ايكال موان 1. ولكن الا كان اكس كيساوي 3 ناقص 2 هي 1، دونك ايكغيك يساوي 1. هادو بوان باش نرسم المستقيم سي دي، حيت كل مستقيم بوحدو. 1 موان 1 موان هي هادي، دونك كيتلاقاو هنا. هادي هي النقطة الأولى. 3 1 1 2 3 1، دونك غتكون تقريبا هي هادي. دونك غنرسم لا دغوات، هي هادي لا دغوات سي دي. غنمشي دابا نرسم لا دغوات سي او. غناخد عاوتاني دو بوان، انا غنتحكم في اكس، دونك غناخد سي او اف باردون او اف. غناخد انا مثلا اكس كتعطيه اللي بغيتي، غير كناخدو ارقام صغار باش ما يخرجش لينا شي بلاصه هنا. دونك غناخد اكس غنعطيه 2. الا كان اكس كيساوي 2 كاين ناقص، هي ناقص 2 زائد 3 هي 1، دونك موان 2 تماركاو عليك 2 نتا ماركيتي 3 يعني رابح ب1. اف الا عطانا الاف 1 الاكس باردون اكس الا عطينا 1 موان 1 بلس 3 تماركا عليك 1 نتا ماركيتي 3 يعني رابح ب2. ها هي، دونك غنمشي نمثلهم 2 1 2 1 هي هادي، ها 2 ها 1 1 2 1 2 هي هادي، دونك هي هادي لا دغوات. دونك هادي هي لا دغوات او اف. دونك اش كتلاحظوا يعني كلكم غتقول لي بلي ا بي باراليل ا سي دي، او او اف بيربونديكولير ا سي دي اي بيربونديكولير ا بي. دونك او اف عمودي عليهم بجوج وهما هاد الجوج بيناتهم متوازيان. نشوفوا السر فين كاين، يعني انني نعرفهم متوازيان. انا فاش بديت كنكتب لي زيكواسيون عرفتهم غيكونوا باراليل وغيكونوا بيربونديكولير. كيفاش عرفت؟ ان مثلا ما عنديش لا فيغور، لا فيغور انا دابا دركتها عطاتيني لي زيكواسيون، غنشوف غير في لي زيكواسيون غنقول لك بلي ا بي و سي دي سون باراليل، سي دي او اف سون بيربونديكولير. باش عرفت؟ كاينه قاعده اشنا هي، هو اني الا كتلاحظوا هنايا ما عندهمش بي بحال ولكن عندهم نفس الميل، لا ميم بونط. هذا الميل ديالو واحد حيت اللي كاين مع اكس هو ام كيكون مع اكس ماشي اكس. هنا راه اكس هي واحد اكس، هنا واحد، يعني عندهم نفس الميل واحد. هذا عنده ناقص واحد. القاعده ديال الضرب هي ان الجداء ديال الميلين كيساوي ناقص واحد، لو برودوي ديال لي بونط ايكال ا موان 1. اذا لا ريغل شنا هي؟ الا كانوا دو دغوات عندهم لا ميم بونط لو ميم كويفيسيون ديريكتور دونك ils sont parallèles، والعكس الا كانوا عاوتاني باراليل راه غيكون عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور. والا كانوا بيربونديكولير لو برودوي الجداء ديال الميلين ديالهم كيساوي ناقص واحد. وهذا الشيء غنحتاجوه وغندير اكزارسيس اخر كيفاش كنديروا لابليكاسيون لهذا الشيء. دونك لا بروبريتي شنو هي؟ دونك قلنا دي دلتا غناخد، دونك قلنا دي باراليل ا دلتا، دونك ام ايكال ام بريم، يعني عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور. دونك ام بريم غتكون هي ام الا كانوا باراليل. سي والعكس عاوتاني، سي ام ايكال ام بريم الا عطاك دو زيكواسيون عندهم لو ميم كويفيسيون دونك هادو غيكونوا باراليل. دونك دي باراليل ا دلتا. هذه بروبريتي الاولى. البروبريتي الثانيه شنو هي؟ هو ان دي و دلتا متى غيكونوا بيربونديكولير. دي سي دي بيربونديكولير ا دلتا، دونك قلنا برودوي دونك ام فوا ام بريم ام فوا ام بريم ايكال ا موان 1.
والعكس عاوتاني الا لقيتي واحد دو زيكواسيون الجداء الميلين ديالهم كيساوي ناقص واحد هادوك راه غيكونوا بيربونديكولير. سي ام فوا ام بريم ايكال موان 1 دونك ولا الوغ دي بيربونديكولير ا دالتا، يعني هادي بحال لو توروج كتدي وكتجيب، يعني كاينه طريق كتدي وكاينه طريق كتجيب. الا كان هادو بيربونديكولير الجداء كيساوي ناقص واحد، وإلا كان الجداء كيساوي ناقص واحد راه المستقيمين يكونان متعامدين. هنا خدينا في لا كيسيون الاولى دونك ديتيرمين ليكواسيون ريدويت دو دلتا كي باس. دونك عندنا دو كونديسيون هنا، il passe par le point A يعني ان A كتنتمي ليه اي كي باراليل ا دي، وهذا هو اللي كيهمنا باراليل على دغوات دي. عطونا ليكواسيون ديال دي وخصنا ليكواسيون ديال دلتا. شنو هو الفرق بين داكشي اللي كنا كنديرو قبل؟ كانوا كيعطيونا دو بوين، دابا عطونا ان سول بوين، ولكن باش غنكملو هنا الي باراليل. اش كاين لنا باراليل؟ قلنا في الفيديو السابق ils sont parallèles يعني عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور. دونك هذا الميل ديالو جوج حتى هذا غيكون الميل ديالو جوج. اذا شنو غنكتب؟ on a des parallèles à delta, donc l'équation de delta est y égale à 2x plus p. إذن ام حنا لقيناه بكل سهوله بلا ما نمشيو نحسبوا y ا حيت ما عندناش دو بوان هنا باش نستعملوا ديك القاعده. اذا هنا عندنا الميل هو بي، بقينا غير نحددوا بي. باش غنلقاو بي بهذا لو بوان هذا نفس الطريقه باش كنا كنلقاوها اصلا كوم ا 3 موان 2 appartient à delta. دونك الله يرضي عليكم هذا الخطا اللي كديروا دابا ان فاش كتبغيو دابا اكس و ايكغيك غنعوضهم بهادو، ولكن نتوما ما كتخلطوا. كاين اللي بلاصه ايكغيك كيدير 3 راه ماشي اللي بغيت انايا. اكس ا هو 3 يعني اكس هو اللي غنبدل ب3، ايكغيك ا هذا هو لوردوني موان 2 غنبدل ايكغيك بموان 2. دونك موان 2 بلاصه ايكغيك غندير موان 2 وما غنبدل حتى شي حاجه اخرى. 2 اكس غنبدلو ب 3 فوا 3 بلس بي، هادشي اللي كاين. دونك موان 2 2 فوا 3 هي 6 غنجيبها لهنا غتولي موان 6 ايكالا بي. موان 2 موان 6 هي موان 8، خسرتي جوج وخسرتي ب6 يعني خسرتي ب8. دونك بي كتساوي موان 8. الوغ ولا باغ كونسيكون دونك ليكواسيون ديال دلتا هي y ايكال 2x موان 8. هادي هي ليكواسيون ديال دلتا. غنمشي دابا نبدل في لا كيسيون، نبدل غير غنخلي هاد ليكواسيون حيت انا بغيت غير نوصل لكم بطريقه. غنخلي لو بوين ا اش غنبدل غير بيربونديكولير باراليل وغندير بيربونديكولير باش تشوفوا الفرق ملي كيكون باراليل ولا كان اي كي بيربونديكولير. بيربونديكولير ا دي. هذا غيختلف عاوتاني الجواب. دونك هنا الجواب غادي يختلف حيت شنو الا كانوا بيربونديكولير قلنا في الفيديو السابق ان البرودوي ديال الميلين ديالهم كيساوي موان 1. دونك غناخدو دونك ليكواسيون ديال دلتا هكا كتكتب يعني y ايكال ام اكس بلس بي كوم دي بيربونديكولير à delta. Donc le produit des coefficients directeurs donc m fois شنو هو le coefficient ديالنا هي 2 fois 2 égale à moins 1. دونك كنحلو ليكواسيون هادو كلشي بليكواسيون. هنا داك اكس اللي كنا كنحلو هو ام هنايا. اذا ام فوا 2 يعني 2 كتولي ديفيزيون. دونك ام ايكال موان 1 سور 2 ولا كتقسم هنا على جوج وتقسم هنا على جوج يعني نفس الطريقه. دونك لو كويفيسيون ديريكتور ديال هادي هو موان 1. الوغ دونك دلتا ليكواسيون ديالو هي موان 1 دومي اكس بلس بي، ولكن دائما قلنا باش نحددو ليكواسيون خصنا نلقاو ام و بي. باش نلقاو بي عاوتاني نفس الطريقه غناخدو لو بوين ا حيت ولكن ما عرفتش بحال هادي حيت هنا الميل ماشي هو. دونك كوم
comme A 3 moins 2 appartient à delta, donc نفس الطريقة عاوتاني غنبدلو y moins 2 و x غنبدلوه ب 3 plus p وغنحلو ليكواسيون اللي مجهول هنا x هو p. دونك غتولي عندنا موان 2 موان 1 فوا 3 هي موان 3 sur 2 غنجيبوها لهنا غتولي بلس 3 sur 2 égal à p. دونك غنديرو لو ميم دينوميناتور لو دينوميناتور كومان غتولي عندنا هنا غنضربو في جوج هي موان 4 sur 2 plus 3 sur 2 égal à p. عندنا لو ميم دينوميناتور دونك غنكمل غنحتفظ بيه دونك غيولي هنا الدينوميناتور كومان هي 2 موان 4 بلس 3 تماركو عليك 4 انت ماركيتي 3 يعني خاسر بواحد هي موان 1 demi égal à p. Donc p égale à moins 1 demi. Alors y égale donc delta l'équation ديالو هي moins 1 demi x و p هي moins 1 demi. دونك هذه هي ليكواسيون ديال droite دلتا. نتمنى انكم استفدتوا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.